كمان. يعني شوفي صار تقريبا، صار. هلا. هذيك بيرلا لسه. ولا لا عم تقوليها هيك عادي، عادي هيك جرادة. ما تخيل الاشياء. والله انا بعرف، يعني انا بعرف ممكن المشكلة مو بهديك المحبوسة بالعلبة، المشكلة انه في وحدة على الطاولة واختفت، اختفت. حاول الاقيها. يا تعيش بماكينتي القهوة كمان. خلص اختفت. سريعة يعني، ما أنا بطيئة. رح كمل هون على هاي الزاوية. والله صرت خايفة. لا وأحلى شي عم الغلط تطلع بقلبه. وزعت لي مساي، الله ينزع مساها. العلب وبنظف ما يصير شي بوشي. على الأغلب لقيتها فراشة عت أو هيك شي. كيف حققت لها أنا؟ مشكلة هاي الغرفة والله ما توقعت بحياتي حتكون إنه جرادة صغيرة. تخيلوا أهل تعيش بالبيت وتكبر وتصير جرادة. هون يا ميت حشرة الأكل. نعم والله. يعني أكلنا منه. هون هون شوف شوف شوف. ايه والله منه ما حسيت يعني هون جديد هذا. ايه شكله شيء جديد يعني. طيب خلص وين على بالك؟ اكلناهن هون صار. هلا عفوا منكم يعني. هلا شو يعني ناكلهم؟ كب الكاجو رح تطير. لا مو كانت عم تطير كثير. شوف هذا.